رسوله زوجت موكلتي البكر المكلفة إلى موكلك على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. كنت في ثالثة إعدادي وجا كان في واحدة اسمها أم فضيل، يعني جابت لي عريس. جيت أنا بقى ما كنتش فاهمة أي حاجة، ما كنتش عارفة أي حاجة في الجواز، بس أنا فرحت عشان خاطر إن أنا هبقى مخطوبة. وكان جايب لي موبايل، أنا كان نفسي يبقى معايا موبايل، يمكن هي الحتة دي اللي خلتني وافقت عليه، حتة الموبايل، إن والدي كان رافض إن أنا أمسك موبايل. بس جيت لما اتخطبت طبعا خطيبي اللي جابولي عشان أكلمه وكده، فوالدي وافق إن أنا أمسك موبايل. وكنت فرحانه ان انا البس فستان ابيض وان انا هتستر وكده، وافقت بقى، وافقت عليه. كل ما كان بيجرب مني كنت بكرهه اكتر، يعني ما كانش بيعاملني بحنيه خالص، كان بيعاملني اساس ان انا، كان بيعاملني يعني لو واحد بيتعامل مع ده مش معامله بني ادم. وكان بيضربني، وكان ما كانش بيطلعني بره. كان يعني كنت عشان اطلع اشتري اي حاجه كان ممنوع ان انا اطلع اشتري حاجه. يعني كان اكل لب لا يضربني، كان شافني باكل لب يضربني، كان شافني باكل شيبسي يضربني. هذه القرية مشهورة بتزويج الفتيات والفتيان قبل بلوغ السن القانونية. هو مش احنا لوحدنا، هي المنطقة بالأكمل، عزبتنا وعزب غيرها والمعصرة وجميع المنطقة بتجوز البنات وهي صغيرة. بالنسبة للحالة المادية من ناحية، وبالنسبة انهم يقول لك احنا سطرنا بنتنا وجوزناها. ده والله في الحقيقة يعني مش كلام. البنت اللي بيجي لها عريس، يعني مثلا بنت جالها عريس وفي بنت ثانيه جارتنا ما جالهاش، الام زعلانين، وبيبقى هي لسه عندها 12 سنه وامها تقعد تقول لها شوفي شوفي كمنك مهمله في نفسك، شوفي كمنك ما انتش شاطره وتكنسي قدام الدار وتخبزي وتعملي. لو انت شاطره كان جالك عريس قبليه. عقد القران التقليدي غالبا ما لا يدون في السجلات الرسمية، وتقع الحيرة حينما تثور الخلافات بين الزوجين. حصل موقف في مره كنت بغسل وجي قال لي انت في واحد واقف قصادك في البلكونه، وانا ما كنت لسه عروسه، يعني انا ما اعرفش مين واقف قصادي ولا مش مين، ما كانش في حد واقف. جي قاعد معايا من الساعه، يعني من بعد العشاء لحد الساعه 1 بالليل، عايزني احترف ان مين هو، وكنت واقفه قصاده واعرفه منين وما اعرفوش منين وكده. يعني ضربني ضرب جامد، وقال لي وضرب اخته معايا، قال لي اختي هي اللي عرفتك عليه، وانا كنت لسه عروسه، ما كنتش بروح بره، ما كنتش بطلع بره نهائي، ما اعرفش مين واقف في البلكونه ودوت بيت مين ودوت مش بيت، ما كنتش عارفه اي حاجه، بس كان شكاك جدا. طيب انا كنت بقول له انا عايزه اتطلق منك، ان انت شكلك وحش وكبير عني، وانا ما بحبكش، عايزه اتطلق منك. كان بيضربني، يقول لي انت مش عايزاني بس مش هطلقك. التليفونات اللي بتجيلنا اللي تقول ان انا في زواج مبكر هيحصل قليله. ليه؟ لان الناس مش شايفه انها بتعمل حاجه غلط، هي بالعكس شايفه انها يعني هي بتتفاعل مع حياتها اليوميه. فانت محتاج تغير ده وتشدد على تفعيل القوانين، الاثنين مع بعض، ما ينفعش واحده فيهم من غير الثانيه، لانه انت ما انتش شايف اهميه القانون ليك.